قسما بالله ما هتقومي من مكانك. يا عم خلينا اعمل غدا، انا انا جعانه والله. هعمل لك شويه مكرونه انت؟ وبانيه، انت مش هتاكلي من بعديهم تاني. هتعرف طيب؟ والله حرفيا مش هتاكلي من بعديهم تاني. استني يا بس. خوف انا جعانه والله. اعمل المكرونه في ديت ولا في ديت؟ مفيش وسط يعني، يا دي يا دي اللي ما دي بينهم. حلوه او دي مش اللي ما بينهم. انت عايزه المكرونه اللي هي طويله طول ولا هي استني يا احمد اي نوع مكرونه؟ خلاص انا جعانه انا عايز والله. برضه يبقى في دقه. اي حاجه. البانيه في انهي، في دي ولا في هي دي؟ تعبت والله. ايه اللي جايبه ده؟ هي ديت ليها قطعه تاني بتتحط. يا انا حبيبي. حاسس ان في حاجه في النص ولا دي مفرومة. ولا دي. زيت هينقط. والله دي بتاعت كيكه ودي بتاعت كريب، ولا دي ولا دي. صينيه اهي. هات طاسه طاسه. هو انهي السكر وانهي ارحمني الملح؟ بقى يا احمد، أنا دقهم مش مش عارف. عارف دقهم. يا احمد يا احمد بتعمل ايه يا احمد؟ السمنه فين عشان اقلي البانيه؟ البانيه بيتقلي بزيت مش بسمنه. اطلع يا احمد من المطبخ. خلاص لا خلاص والله بزيت. اه. بقول لك هي المرايه بتاعت المطبخ فين؟ ايه الفرحه اللي انت فيها دي؟ والله نفسي في الدرج هتلاقيها عندك. على فكره ما لقيتش المرياله. هي ديت ممكن اغرف بيها ميه سخنه ولا تنسيها؟ استغفر الله العظيم. طب خلاص يا ستي خلاص. طب انا عندي دلوقتي نوعين ملح، ده بس ده عليه شطه او حاجات، وده ساده. هستخدم انهي فيه؟ الساده يا احمد. ده؟ اه. هو انت تبلتي البانيه؟ خلاص هتبله ولا حاجه؟ طب هو دلوقتي ها يا احمد عايز ايه؟ عايز ايه؟ المكرونه بتتسلق الاول وبعد كده احط الصلصه، ولا احط الصلصه وبعد كده ابقى اسلقها؟ يا رب يا رب. في ايه يا ايه؟ في ايه؟ هو البصل فين؟ البصل فين؟ عندك هتلاقيه في التربو. الثوم فين؟ اطلع يا احمد من المطبخ. لا ثواني بس. الثوم فين؟ والله خلاص انا قربت اخلص اصلا. هتلاقيه يا احمد عندك برضو في التربو جنب البصل. جنب البصل. احمد خلاص انا جعت. خلاص والله تكايه بقى مفيش شويه بهارات عندك؟ بهارات هتلاقيه على الرف اللي على الشمال يا احمد. الشمال وانا داخل ولا وانا خارج؟ يا رب. خلاص. بس هو المكرونه يبقى ايه؟ يعني انا السوا والله. بس انا بقى اي حاجه يا احمد، اي حاجه. ايوه اهريها وهاتها لي. اي حاجه بس تاكل. مفيش. بقول لك قلنا مفيش سكينه اصغر من ده عشان بقطع المكرونه. بتقطع ايه؟ البانيه عشان بس خايف اتعور. مش اصغر من ده؟ لا مفيش. هو انت بتولعي البوتاجاز ده ازاي؟ في اشعال زيت عندك. طب ما انا بحاول اولعه ما بيولعش. هو البوتاجاز ده بيولع ازاي؟ يا ابني ما عندك اشعال ذاتي. ما بيولعش. الاشعال الذاتي مش وانت عايز كل ده يولع. يا احمد ما ولعتش؟ ولعت. طب انا دلوقتي يعني انا تبلت البانيه خلاص. ايوه تبلته وبعدين؟ خلاص. بنزله بقى في الزيت هو زي ما هو ولا بيبقى في حاجه يا ابني بتطبق؟ حط. لا الناس طب بداية بتتعمل ازاي؟ الفيجيتار عندك يا احمد والله. يعني اعملها حطها. في الفيجيتار وانزلها كده؟ على الرخامه هتلاقيه. هو انت طالبه معاكي بانيه ومكرونه قوي يعني؟ نعم. ممكن نقضيها في دليفري النهارده طيب ابيض على احمد، هو انت ده كله ما عملتش؟ لا يعني انا هعملها يوم تاني والله. حرام عليك انت، اوعى تقول ما عملتش حاجه. ده كله ما عملتش. دليفري والله. دليفري ايه يا خليها يوم شيخ؟ يا تاني. شيخ والله العظيم حرام عليك. اوعى.